و200 متر بتعتلي منصات التتويج كافضل رياضيه مصريه حاليا في رياضه المصارعه النسائيه. كابتن سمر عامر حمزه المصنفه رقم 1 في العالم في المصارعه النسائيه ميزان 76 كيلو، وتاني بطوله العالم الاخيره. توجت انجازاتنا بالبطله الدوليه العالميه ندى مدني عاشور ثالث بطوله العالم للمصارعه، مرورا باعتلاء طلبه المدرسه الرياضيه العسكريه الطالب البطل عمر محمد شتا منصات التتويج كاعظم انجاز رياضي اتحقق في رياضه الكونغ فو بحصوله على المركز الاول والميداليه الذهب في بطوله العالم. مزيد من الانجازات ومزيد من النجاحات. قوام المنتخبات الوطنيه من لاعيبه المؤسسات الرياضيه 86% على الالعاب الفرديه. احنا بنمارس داخل المؤسسه الرياضيه العسكريه بالاسكندريه 11 لعبه فرديه. كان عندنا في بطوله كاس العالم كانت لسه بتتنافس في مصر من يومين 8 لعيبه شرفوا منتخب مصر بوجودهم كاعظم انجازات رياضيه. كابتن زياد ابراهيم عباس طالب سابق بالمدرسه، كابتن احمد اشرف افضل انجاز رياضي اتعمل السنه دي في رياضه الجمباز بحصوله على المركز الثالث في بطوله كاس العالم. الطالب البطل مصطفى وليد اعظم ناشئ جمباز في مصر 5 ميداليات ذهب في بطوله افريقيا، ميداليه برونز في بطوله البحر المتوسط، خامس بطوله العالم. فمزيد من الانجازات والنجاحات بتقدمها القوات المسلحه. الدور الرائد تحت رعايه وزاره الدفاع والإنتاج الحربي بمجهود من السادة القادة القائمين على العمل من جهاز الرياضة للقوات المسلحة وقطاع البطولة الرياضية. الرسالة والهدف، وأنا ببلغ حضراتكم اطمنوا، عندنا رؤية وهدف إن شاء الله رب العالمين مصر كلها تفرح 2024 إن شاء الله بمزيد من الإنجازات الدولية والأولمبية. وأعظم إنجاز في الدنيا هو رفع علم مصر في خطة إن شاء الله رب العالمين متوسطة المدى لدورة الألعاب الأولمبية للشباب 2026 وخطة بعيدة المدى إن شاء الله ل 2028. بالتوفيق يا فندم. متشكرين جدا. شكرا.